السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. وانتم تشاهدوا هذا الفيديو ان شاء الله. اليوم تاني غنشارك معكم واحد الفيديو من الخدمة ان شاء الله. غنطيب واحد الحوته ان شاء الله في الخدمة، غنطيبها في الفران تاع العواده البنات، خصيصا وغتشوفوها غتطلع واعرة في الفران ديال العواد. ايوا ان شاء الله عندي واحد الطبلة بال dessert ديالها، les salades ديالها، بكل شيء. ها انتم غنصور معكم داكشي اللي درتو، غنصوروا معكم ان شاء الله. ايوا ها انتم معايا. ها هنا هذا شوية اللوبيا غندريسي بيه ديك الحوته، نديرو salade. وهنا درت ال vermicelle ديال الروز البنات، درت شوية الحار، شوية الهريسه، وشوية البزار، شوية الملحة، ودرت شوية الشامبينيو، شوية الزعتر، وشوية الكروفيط البنات. ايوا هانتوما هنا درت الفرماج غادي نحتاج ليه. هنا les huîtres، ياك خديجة؟ les huîtres، سمحوا لي ما حافظاش لي السمية ديالو، les huîtres غنزوق به. هنا هذا هو القمرون اللي غدرتو في الحوته، غنعمر به. هذا عصير ديال الحامض. هنا واحد الشرميله البنات درتها واعرة واعرة واعرة، واحد la sauce زات زوينة، واحد الشرميله فنه، كلشي حماق عليها. هنا قطعت جوج فلفلات حمرين، جوج فلفلات خضرين، فلفله حمراء، شويتهم وقطعتهم، ودرت 5 طماطيشات حكيتهم، ودرت شوية د الملح، شوية د البزار، شوية د الكمون، الثومه، الربيع. ولكن راه البنات جربوا غتشوفوا، عرفتي جات واحد la sauce واعرة. وانتم كيف كتشوفوا هنا درت غادا نعمر معكم الحوته، ها هي كيف كتشوفوا. لا داعي نوريكم السمية، ها هي راه معروف سميه الحوته. درت هنا شوية د البزار، شوية د الكمون، شوية التحميره، زيت العود، الحامض راه ما صورتوش معاكم، الثومه، الربيع. وغنعمرها، غندير هنا هاد الورق ديال الزبدة اللي كنطيبوا به، papier cuisson. وهانتوما كيف كتشوفوا هاني عمرت الحوته ديالي، راه خطفت معكم مع مقتطفات البنات، سمحوا لي عندي الخدمة بزاف وكنصور راسي بوحدي، ما لقيتش كيفاش ندير، تعنكش بعض اللقطات خطفتهم لكم وصافي. هانتوما كيف كتشوفوا الحوته ديالي رانا عمرتها، الصراحة طلعت زوينة واعرة واعرة. دخلتها في الفران ديال العواده البنات، راه جات واعرة. هانتوما كيف كتشوفوا في الاخر غتشوفوها. هنا درت وريقه موسى في الراس ديالها. وهنايا هانتوما كيف كتشوفوا داكشي اللي درتو البنات، غير سمحوا لي وعذروني وصافي. وما تنساونيش من ال partage ومن les likes ومن ال j'aime. هانتوما البنات كيف كتشوفوا معايا غنغلف الحوته ديالي مزيان، وغنعاود نجيب ليها الالومنيوم ونغلفها به حتى هو، وغندخلها للفران ديال العواده البنات. عندنا في الخدمة الفران ديال العواد تيطيبوا فيه الخبز تفرنوت. ايوا غندخلو دابا تما، غندخل هاد الحوته وغتشوفوها في الاخر كيفاش غتجي، طلعت واعرة. هانتوما البنات كيف كتشوفوا. نتوما البنات هنا درت واحد البطاطا زوينة حتى هي، ديك البطاطا قطعتها طريفات بحال الفريت ولكن قطعتها غليظة. درت معها شوية الزعتر، شوية الزعتر، شوية الهريسه، شوية البزار، شوية التحميره، وشوية الربيع البنات. ها نتوما وشوية الزيت، دهنتها بشوية الزيت، راه جات واعرة. شوفوا جات مقرمشه، دخلتها في الفران غادا نزوق بها الحوته، واخا درت الخضرة بزاف جات عامرة. شوفوا هاد les huîtres ها هما تما، شوفوا حليتهم البنات وعصرت عليهم الحامض و la sauce blanche، la crème fraîche وشوية د الربيع، شوية الثومه وشوية د الفرماج احمر، ودخلتهم في الفران. وانتم تشوفوا كيفاش غيخرجوا، غيجيو زوينين. غنزوق بهم الحوته. هنا دزت نصاوب ال dessert ديالي. ها انتم كيف كتشوفوا راه التصوير والو، واحد الدري صغير هو اللي كيصور فيا، ما شدش ليا، ما عرفش كاع يصور ليا. المهم قبلوا عليا كما انا وصافي. هنا غنصاوب ال plat ديالي ديال ال dessert. هنا البنات راه 9 ديال الليل، هانتوما كيف كتشوفوا الرمان ديالي فركته، يدي هنا ويدي هنا، يدي هنا ويدي هنا، والله القسم الا اليوم النهار ديال ال repos ديالي. وعيطوا ليا قال لي كاينه واحد ال commande، كنا ما فيها باس، ومشيت خدمت حتى نص نهار الاخر. ايوا خير في المساعدة. هنا فركت الرمان ديالي وغنديرو في الزليفات وغنزوق به البلاطو ديالي ديال ال dessert. ايوا نستافدوا من بعضياتنا وصافي، كلشي ولا يعرف كيصايب هادشي، كلشي ها كل واحد وطريقته صافي. المهم نستافدوا من بعضياتنا ونكملوا بعضياتها. هانتوما شوفوا ال dessert ديالي كيفاش جا، شوفوا تبارك الله ما شاء الله. هانتوما البنات طلع واعر، هانتوما كيف كتشوفوا طلعنا بالرمان الكيوي. درت هنا هاد العنيبات هنايا ودرتهم في واحد الكيردو، ودرتهم وسط العنب، وسط العنيبات، وسط الكيردو، ودرتهم وسط هذاك الكيوي. هانتوما كيف كنقول لكم راه العين كتاكل قبل. هانتوما تبارك الله. شوفوا ال plat ديالي كي جا. هانتوما البنات هنا واحد الولد هز السلاطه قال لي واش نبين هاد les salades تاعي. هانتوما les salades هي بينا واحد شوية هنايا البنات. هانتوما الحوته ديالي كيفاش جات، هي دريسيتها. قلت لكم راه ما عنديش الوقت باش نبقى نصور، وهذه هي الحوته ديالنا. شوفوا كيفاش جات.